السلام عليكم طلاب. قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون لايك للفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم اخر اخبار وزارة التربية العراقية اول باول على هاي القناة. اليوم عندنا خبر يقول المتحدث باسم وزارة التربية يقول الجدول والموعد الجديد. الجدول الموعد شنو يعني الجدول الموعد الجديد؟ يعني الجدول راح يتغير، هاي واضحة عندنا هاي النقطة. النقطة الثانية يقول لك التقليصات مطلع الاسبوع القادم بعون الله، يعني الجدول الجديد والتقليصات الجديدة. ركز ركز، التقليصات والجدول الجديد يعني راح تكون اكو حذوفات جديدة وراح تكون اكو تقليصات جديدة. يمتى؟ الاسبوع الجاي، يعني بعد 7 ايام من الان. هذا خبر اليوم شباب. طبعا لا تنسون تشتركون بقناتنا مال تليجرام، راح نخليها لكم رابط مالتها باول تعليق وباسفل الفيديو ايضا. لازم تدخلون تشتركون بها حتى توصلكم اخر اخبار وزارة التربية العراقية اول باول.